السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي طلبة تانية اعدادي، عاملين ايه؟ معاكم مستر محمد المصري، والنهاردة هنبدأ مع بعض شرح مادة الساينس للترم التاني. بإذن الله أنا جاي أغير لك فكرتك عن المادة اللي أنت حاسسها شوية صعبة، حاسسها شوية ما بتتحلش، ولكن أنا إن شاء الله بإذن الله خلال الترم هنغير نظرتك عن المادة وهنحاول نبسط المعلومات بتاعتها على قد ما نقدر. تمام. عايزك بس تعرف في بداية الفيديو يا صديقي ان شاء الله منهج الترم الثاني هينزل بالكامل على اليوتيوب خلال الفترة اللي جاية، فعشان كده عايزك تتابعنا على البيج بتاعة اليوتيوب، عايزك تعمل اشتراك، وكمان عايزك هتلاقي تحت لينك قناة الواتساب اللي تبدأ من خلالها تتابعنا، ولو اي حصة جديدة نزلت بنبعت اللينك بتاعها على قناة الواتساب، فعايزك تتابع كويس جدا قناة الواتساب بتاعتنا، وعايزك تعمل اشتراك للقناة. واخر حاجة، بيبقى في طلبة ساعات بتيجي تقول لي يا مستر احنا عايزين حد يتابعنا بعد ما بنفهم الشرح، ساعات بيكون عندنا بعض الاسئلة واحنا بنحل، طب ازاي نقدر نحل المشكلة دي؟ هقول لك برضو ان انت هتلاقي رقم موجود في الكومنتات تحت، ده رقم الاسيستنت بتوعنا، تقدر تتواصل معاهم وانا عامل لك حل حلو جدا للمشكله بتاعه الاسئله ومشكله المتابعه، عامل لك حل ليها كويس جدا وحل فعال، ممكن تتواصل معاهم ان شاء الله باذن الله وهم هيحلوا معاك المشكله. طيب تعال نبدا ان شاء الله باذن الله ليسون 1 في يونت 1 لماده الساينس. موجوده عندي اول حاجه عندي الثيرمال تشينجز او التغيرات الحراريه. اول حاجه عايزك تعرفها حاجه سهله جدا، ان كلمه ثيرمال معناها حراره، كلمة ثيرمال معناها حرارة، مش عايزك تعرف اكتر من كده في الاول. دي بداية كده الدرس وعنوان الدرس ثيرمال تشينجز او التغيرات الحرارية. تعالى كده نبدأ بسم الله ونشوف بيقول لي ايه. اول حاجة يا شباب عندي في الدرس جايب لك 2 اكزامبلز كده، حاجات بتتعامل معاها كل يوم علشان يبسط لك المعلومة بتاعت الدرس، يبسط لك احنا هنتكلم عن ايه في الدرس. فعايزك تركز معايا كده في الجزئية دي. بيقول لك لو انت استخدمت حاجة اسمها سينيتايزر او المطهر، والمطهر ده اللي هو غالبا بتلاقيه في المطاعم او بتلاقيه في المولات لما تروح تغسل ايدك في الحمام، بتلاقي بيكون عندك السينيتايزر ده او بتلاقي عندك المطهر ده. طيب المطهر ده بيكون بيعمل ايه؟ اول ما بتحط على ايدك بتحس ان ايدك كولدست او ايدك ساقعه. طب ليه ايدك ساقعت بعد ما انت حطيت المطهر؟ لان المطهر ده بكل بساطه بيمتص الحراره اللي موجوده في ايدك. يعني انت لو ايدك سخنه، فالمطهر اول ما بينزل على ايدك بيمتص الحراره اللي موجوده في ايدك، فبتحس ان ايدك سقعت. اما بيقول لك لو انت استخدمت الديترجنت او اي منظفات زي الصابونه اللي عندي في الحمام، لو جيت استخدمتها هتلاقي ايدك سخنه شويه، لان الصابونه عكس المطهر. عكس المطهر في ايه؟ ان الصابونه هي بتطلع حراره فبتسخن ايدك، يبقى انت عندك المطهر بيمتص الحراره فايدك تسقع، اما الصابونه بتطلع حراره او بتطلع هيت بتخلي ايدك تسخن. يبقى انت كده عندك عمليتين انفيرسيبل، يعني عكس بعض، عمليه بتخلي ايدك ساقعه وعمليه بتخلي ايدك سخنه. طب بص كده، انا جيت قلت لك هنا ايه؟ السينيتايزر ده او اللي هو المطهر بيمتص الحراره، بيعمل ابزورب للهيت. خلي بالك بقى ان العمليه هنا لازم تكون حافظها من الاول كده، علشان دي اللي هنكمل عليها بقيه الدرس، دي اللي هنبني عليها بقيه الليسون، فركز معايا. بيقول لك ايه؟ ان هنا زي ما قلت لك ان السينيتايزر ده بيكون فيه الكحول، الكحول ده بياخد التمبريتشر بتاعت ايدك ويخليها اقل، يعني بياخد الحراره بتاعت ايدك ويخلي ايدك ساقعه، يبقى امتص حراره. فبص بيقول لك ايه؟ بيقول لك ابزورب هيت. تعالى كده نعلم مع بعض هنا. بيقول لك ايه؟ طبعا اللي في ايدي ده جزره اللي هيساعدنا في بقيه الترم كله، ده جزره. ادعوا الجزره، لان جزره لو زعل خلي بالك كل ده هيزعل، فركزوا معايا كده وادعوا الجزره في الكومنتات. بص بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي ان هنا بيحصل ابزورب للهيت عن طريق الكحول اللي موجود في السينيتايزر او اللي هو المطهر. تمام؟ طيب طالما امتص حراره، عمليه الابزوربشن اوف هيت يا شباب، العمليه دي اسمها اندوثيرميك.
يبقى اي حاجة بتمتص حرارة اسمها اندوثيرميك. العملية اللي بتحصل هنا اسمها اندوثيرميك. طب بص هنا بيقول لي هنا ان الصابونة هتعمل ريليز، يعني هتطلع حرارة. ريليز هيت هنا امتص حرارة، اما هنا ريليز هيت يعني هيطلع ايه؟ حرارة. كلمة ريليز يعني هيطلع حرارة. طب طالما ريليز هيت يبقى ده العكس. طالما عمل ريليز للهيت يبقى العملية دي اسمها اكزوثيرميك. يبقى انا كده عندي عمليتين عكس بعض، هم دول اللي هتكلم عليهم. سيبك بقى من الاكزامبلز دي خالص، انا كل ده بقوله لك عشان اعرف اسم العمليتين دول. العملية الاولى واي حاجة عملت ابزورب للهيت او امتصت حرارة يبقى العملية دي اسمها اندوثيرميك. طب العملية لو عندي حاجة طلعت هيت، ريليز هيت، طلعت حرارة، يبقى العملية دي اسمها اكزوثيرميك. في اي مشكلة؟ ان شاء الله مفيش. دلوقتي هشغل لك فيديو بسيط يشرح لك الجزئية اللي احنا بنقول عليها دي، عايزك تركز معايا فيه. بص معايا على الفيديو اللي جاي ده. اول حاجة بص كده بيقول لك ان احنا، سوري يا شباب الفيديو هيشتغل اهو، ان احنا هشغله لك تاني. بيقول لك ان احنا هنفرق ما بين حاجتين اللي هو الاكزوثيرميك والاندوثيرميك. طيب خلي بالك ان دايما لما حاجه بتفقد حراره او بتكتسب حراره بيحصل حاجه اسمها فيزيكال تشينج. خلينا الاول اقول لك يعني ايه فيزيكال تشينج عشان تبقى معايا في الصوره. فيزيكال تشينج معناها يا شباب ان حاجه مثلا زي، خلينا نتكلم عن الميه لان انت عارفها. يعني مثلا لو عندي الايس، التلج، لما يدوب ويتحول لميه يبقى كده حصل له حاجه اسمها فيزيكال تشينج. طب لو سخنت الميه والميه اتبخرت اتحولت لبخار يبقى برضو ده اسمه فيزيكال تشينج. يبقى اي تغير في الماده اسمه فيزيكال ايه؟ تشينج. طب هو التغير ده بيحصل ليه؟ بيحصل بسبب ان انا بكتسب هيت او بفقد هيت، يعني بكتسب حراره او بفقد ايه؟ حراره. طب دلوقتي لو انا عندي قطعه ايس، قطعه الايس دي اكتسبت حراره، ايه اللي هيحصل؟ لما تكتسب حراره والايس يسخن يبقى الايس هيحصل له ميلتنج، هيدوب. طب العكس، لو انا عندي ميه، الميه فقدت حراره، الميه لما تفقد حراره هتسخن، سوري هتسقع. تاني، الميه لما تفقد حراره هتسقع، يبقى الميه لما بتفقد حراره بتتحول لايس. يبقى الاتنين عكس بعض. يبقى الايس لما اكتسب حراره اتحول لميه، الميه لما فقدت حراره اتحولت لايس. دي اللي هي عمليه ايه؟ الاكزوثيرميك وعمليه الاندوثيرميك. هو ده اللي بنتكلم عليه النهارده. طب تعال كده نكمل الفيديو مع بعض ونشوف. بص كده بيقول لك الاول هنتكلم عن الاكزو او الاندوثيرميك. الاندوثيرميك زي ما قلت لك هي اي حاجه ابزورب هيت، بتمتص حراره. طالما امتصت حراره يبقى العمليه بتاعتي اسمها ايه؟ اندوثيرميك. طب تعالى كده نشوف اكزامبل على الاندوثيرميك. بيقول لي اول حاجه ان الميلتنج اللي هو الذوبان، اهو قلت لك ان التلج امتص حراره، طالما امتص حراره هيدوب. نفس الكلام الميه لما تمتص حراره، الووتر لما تمتص حراره هيحصل لها ايفابوريشن وهتتبخر. ده بالنسبه للاكزامبل بتاعت الاندوثيرميك. طب الاكزوثيرميك، الاكزوثيرميك العكس، بدل ما انا بعمل ابزورب هيت هعمل ريليز هيت، يعني هطلع ايه؟ هطلع حراره. يبقى العكس بعض. يبقى لما بعمل ريليز هيت بطلع حراره يبقى عمليه اكزوثيرميك. بص الاكزامبلز زي مثلا عمليه الفريزنج، التجمد. انا دلوقتي فقدت الحراره، لما فقدت الحراره الميه اتجمدت، لما فقدت الحراره الميه ايه؟ اتجمدت. طب وايه كمان؟ ولما نفس الكلام دلوقتي بخار الميه كان سخن، لما بيطلع فوق في السماء بيتكون عندي ايه؟ كلاودز، سحب. طب ليه الكلاودز اتكونت فوق؟ لان انا لما طلعت فوق الدنيا بقت ساقعه، يبقى انا كده فقدت السخونيه بتاعتي. فالووتر فيبور لما بيطلع فوق، بخار الميه لما بيطلع فوق بيفقد الحراره بتاعته، لما بيفقد الحراره بتاعته بيتحول الى ايه؟ الى ليكويد. العمليه دي اسمها ايه؟ اسمها كوندنسيشن، عمليه التكثيف. يبقى لو جيت قلت لك هو ليه بيحصل فريزنج؟ الفريزنج يبقى انا كده فقدت حراره، فلما الميه فقدت حراره اتجمدت يبقى العمليه دي اسمها اكزوثيرميك.
طب امتى بيحصل ميلتنج ذوبان؟ هقول لك بيحصل ميلتنج ذوبان لما التلج بيكتسب ايه؟ حراره. يبقى العمليه اللي بيكتسب فيها ابزورب هيت بيمتص حراره، عمليه اسمها ايه؟ عمليه اسمها اندوثيرميك. يبقى لو امتصيت حراره يا شباب، اخر مره هقولها، لو امتصيت حراره اندوثيرميك، لو طلعت حراره اكزوثيرميك. خلي بالك بقى، كان عندي مستر وانا صغير كان بيشرح لي وقال لي لو في حاجتين عكس بعض ومش عايز تتلخبط ما بينهم، احفظ واحده والتانيه اعكسها. يعني انت احفظ واحده جامده قوي، احفظ ان الاندوثيرميك مثلا ابزورب هيت، انت كده خلاص عارف ان الاندوثيرميك عمليه ان انا بعمل ايه؟ ابزورب هيت، بمتص حراره. يبقى اكيد الاكزوثيرميك اللي هي الثانيه ريليز هيت، بتطلع ايه؟ حراره. يبقى انت تحفظ واحده والثانيه تعكسها علشان ما تتلخبطش ما بين الاثنين. النهارده برضه بيديني اكزامبل تاني على الولد اللي واقف ده. الولد اللي واقف ده بيقول لك ان هو واقف متعرض للشمس، فطبعا الهيت بتخش او الحراره بتخش من الشباك، فجسمه هيكتسب حراره، يبقى هيعمل ابزورب هيت. طالما عمل ابزورب هيت يبقى عمليه اندوثيرميك. طب لو نفس الولد في الشتاء راح وقف بره كده في الهواء الطلق في الشتاء، في التلج اللي احنا فيه دلوقتي، راح يقف هناك، فايه اللي هيحصل؟ لما يقف هناك ايه اللي هيحصل ليه؟ هيكتسب حراره. طيب حلو. طبعا احنا معانا ضيفه النهارده للحصه، وهي اختي الصغيره اخر العنقود، قاعده بتتفرج علينا دلوقتي وعماله تضحك عشان الكلب اللي ظهر دلوقتي، فمش مشكله خالص. طيب تعال نكمل. فطبعا زي ما نكمل القصه، لما اقف بره وتكون عندي الدنيا ساقعه يبقى انا كده هفقد حراره، فلاقي التمبريتشر بتاعتي ايه؟ بتقل. اكتسبت حراره التمبريتشر هتزيد، فقدت حراره التمبريتشر هتقل. تعال بقى نشوف الجزئيه اللي بعدها بيقول لي ايه. بيقول لي a process of a changing state. تعالى كده نشوف الجزئيه كلها. تعالى كده بيقول لي ايه؟ بيقول لي a process of a changing state of matter، يعني تغيير حالات الماده. تعالى كده نستخدم جزره في شرح الحته دي. بص كده معايا، هنعلم هنا على اللي changing state of matter. انا هنا بغير زي ما قلت لك حاله الماده. الماده بتتغير من solid لليكويد لجاز. احنا عارفين ان حالات الماده 3، اوعى تكون مش عارفهم، درسناهم قبل كده. يبقى حالات الماده احنا عارفينهم، هم 4 مش 3. في حاله البلازما كمان زادت علينا. طيب احنا عندنا حالات الماده يا اما solid يا اما ليكويد يا اما جاز يا اما بلازما، دول 4 حالات. لما بتغير من سوليد لليكويد يبقى العمليه دي اسمها فيزيكال تشينج او تغير فيزيائي. خلي بالك بقى، متفقين على القصه دي؟ حلو قوي. فهو كاتب لك بيقول لك ان التشينجنج ستيت اوف ماتر او تغيير حالات الماده بتعتبر فيزيكال بروسيس او عمليه فيزيائيه. طالما حاله الماده اتغيرت يبقى هنا في فيزيكال بروسيس او عمليه فيزيائيه. طبعا هنا العمليه دي زي ما قلت لك مرتبطه بكميه الحراره، هل هفقد حراره ولا هكتسب حراره؟ فبيقول له هي combined او مرتبطه by loss or absorption of thermal energy. هل انا اكتسبت طاقه حراريه ولا فقدت طاقه حراريه؟ ما انا لو اكتسبت حراره يبقى كده الحاجه زي مثلا التلج هيسيح. طب لو فقدت حراره يبقى حاجه زي الميه هتتجمد. يبقى انا كده عمليه التغير الفيزيائي من حاله لحاله تانية معتمده هل انا فقدت حراره ولا اكتسبت حراره. يبقى خليك عارف القصه دي. واي تغير، اي تشينج في الستيت او في الحاله اسمه فيزيكال تشينج او تغير فيزيائي. اي تغير في حالات الماده الاربعه يبقى كده لو اتغيرت من حاله لحاله اسمه فيزيكال تشينج او تغير فيزيائي. جميل جدا. فبص اهو كاتب لك هنا مثلا يعني عندي الايس اتحول الى ليكويد وعندي الليكويد اتحول الى ووتر فيبر، يبقى كل التغيرات اللي بتحصل هنا تغيرات فيزيائيه، يبقى بسميها فيزيكال تشينجز او تغيرات فيزيائيه. جميل جدا. بص كده القصه اللي جايه دي قصه سهله قوي. بص كده معايا. بص هنا بيقول لي تعالى كده. طبعا انا بخلص الجزئيه كلها. بص معايا اهي. بص معايا كده على الصوره دي.
بيقول لي ان انا لو عندي اكزو ثيرميك بروسيس، ايه اللي بيحصل؟ الاكزو ثيرميك لسه قايل بفقد ولا بكتسب؟ اكزو بفقد. عارف انت، هقول لك هربطها لك بحاجه عشان تفتكر ان الاكزو ان انا بفقد حراره. عارف كلمه اكزيست معناها ايه؟ معناها خروج. لو انت مثلا بتستخدم الكمبيوتر بتاعك او اللاب بتاعك وعايز تطلع من حاجه، بتحط لما بتودي السهم على علامه الاكس بتلاقي مكتوب عليها اكزيست. كلمه اكزيست معناها خروج. يبقى اكزوثيرميك معناها ان انا فقدت حراره. اهي سهله اهي، اكزوثيرميك معناها ان انا فقدت حراره. طب بص معايا، لو انا عندي جاز يعني ايه؟ اي ووتر فيبر، مثلا بخار الميه. لو بخار الميه فقد حراره هيتحول الى ايه؟ الى ليكويد. ما هو كان سخن بقى بارد، لما يبقى بارد هيتحول لميه. طب الميه بقت بارده اكتر، ما هي فقدت حراره هتبقى بارده اكتر. لما الميه تبرد اكتر هتتحول لايه؟ تتحول لسوليد اللي هو ايس. طب بص العكس، في عمليه الاندوثيرميك انا بكتسب حراره، بعمل ابزورب للهيت، بمتص الحراره. طب بص الايس لو امتص حراره هيحصل له ايه؟ ميلتنج، هيدوب فيتحول لايه؟ لووتر. طب الووتر امتصت حراره تاني، لما الووتر تمتص حراره تاني هتتحول الى ووتر فيبر، بخار ايه؟ بخار ميه. يبقى الاثنين هنا انفيرسبل. يعني ايه انفيرسبل؟ يعني عكس بعض. كلمه انفيرسبل يعني الاثنين عكس ايه؟ عكس بعض. يبقى دي القصه بتاعت الاكزوثيرميك وقصه الاندوثيرميك. حلو قوي. طب بص بقى الجزئيه اللي بعدها دي حلوه قوي وسهله. بيقول لي ايه هنا دلوقتي؟ هناخد ازاي التلاجة بتشتغل. التلاجة اللي عندنا في البيت ازاي بتشتغل وازاي بتسقع الحاجات اللي جواها. طيب تعالى كده بسم الله. اول حاجة عايزين نعرف ان التلاجة بتشتغل على مرحلتين. المرحلة الاولى اللي احنا هنقول عليها دلوقتي اللي هي مرحلة الاكسبانشن او التمدد او الايفابوريزيشن اللي انا هقول لك عليها دلوقتي. دلوقتي التلاجة بيكون فيها مادة اسمها فريون. مادة الفريون دي بيحصل لها ايه؟ اولا مادة الفريون دي في الحالة بتاعتها الطبيعية بتكون حالتها ليكويد، يعني سائلة. الفريون ليكويد سائل. حلو قوي. الفريون بيبدأ، تعالى بقى نستخدم جزرة في الحتة دي. طبعا جزرة بيفيدنا في الحتت اللي محتاجة شرح ايه؟ شوية. بص كده، ده الله يبارك لك يا جزر. بص كده معايا. اول حاجة الفريون بيعدي من هنا يمشي هنا، بيخش جوه فالف او فتحه ضيقه زي ما انت شايف. طيب الفريون وهو داخل بيخش جوه الفالف دي او الفتحه الضيقه وهو عنده هاي بريشر، يعني ضغط عالي. انا بضغط على الفريون ضغط عالي، بضغط على الفريون ضغط عالي لحد ما يبدا يخش جوه الفالف الضيقه دي. اول لما الفريون يا شباب يخش هنا بيبدأ يتحول إلى جاز، بيتحول إلى جاز. يبقى الفريون كان ليكويد، لما ضغطت عليه بهاي بريشر أو بضغط عالي دخلته جوه الفالف أو الفتحة الضيقة دي، فالفريون هيتحول إلى جاز. من ليكويد هيتحول لجاز. طب وبعدين؟ بعد ما الفريون يتحول لجاز بيخش جوه التلاجة. لو في أكل سخن يبدأ يعمل أبزورب للهيت أو يمتص الحرارة بتاعت الأكل. تاني لو في عندي اكل سخن بيبدا يمتص حراره الاكل بتاعي. طب دلوقتي انا امتصيت حراره الاكل، يبقى الاكل ايه؟ هيسقع والفريون نفسه هيسخن. ما هو الفريون امتص حراره، يبقى الفريون هيسخن والاكل ايه؟ هيسقع. ما هو الفريون ده وظيفته ان هو يسقع اصلا. يبقى اي حاجه في الثلاجه سخنه الفريون بيخش عليها ياخد الحراره بتاعتها ويسقعها ويسخن هو. هتقول لي طب وبعد ما الفريون يسخن، طب ما انا ممكن احط حاجات تانية جوه التلاجة، ازاي هبردها؟ ما الفريون سخن خلاص. هقول لك دلوقتي ان دي الخطوة التانية، لان الفريون وهو سخن هو جاز. هو دلوقتي قلت لك لما دخل التلاجة كان جاز او غاز وخلاص سخن ولازم يطلع تاني بره التلاجة. ما احنا عارفين ان التلاجة بيكون فيها من جنب كده او من وراها، في تلاجات في وراها او في الجنب بتاعها. لو انت جيت بصيت على التلاجة عندكم ممكن كده تحط ايدك على التلاجة من ورا او تحط ايدك على التلاجة من الجنب. ما هو ساعات بيكون الانابيب اللي انا هقول لك عليها دلوقتي موجوده في الجنب او موجوده في التلاجة من ورا. لو جيت حطيت ايدك على التلاجة من ورا او من الجنب هتلاقيها سخنه. طب ليه سخنه؟ لان الفريون اللي هو سخن اللي امتص حراره الحاجات كلها اللي في التلاجة، خلاص الفريون سخن وبرد كل الحاجات،
هيبدأ يطلع يمشي في الانابيب اللي موجودة بره، اللي موجودة في ظهر التلاجة او موجودة في جنب التلاجة. فلما بيطلع يمشي في الانابيب ايه اللي بيحصل؟ لما بيمشي في الانابيب بيبدأ الانابيب دي تاخد الحرارة بتاعته وتطردها بره. فالحرارة دي اللي انت بتحس بيها لما تحط ايدك، ما دي حرارة الفريون. الفريون لما يطلع جوه الانبوبة بيبدأ انه يطلع الحرارة بتاعته، يفقد الحرارة اللي هو اكتسبها. يبقى هو وظيفته ان هو بيوصل ايه؟ بياخد الحرارة من جوه التلاجة وبعد كده يبدأ يطلعها بره التلاجة، وبعد كده يسقع تاني، فيبدأ ان هو يخش ويعمل نفس السيركل او نفس الدورة دي تاني. طبعا انا هنا بشرح لك العملية بطريقة مفصلة، بس برضو طريقة بسيطة عن اللي موجودة في الكتاب، وبعد كده هنقرأ اللي موجود عندنا ايه. طيب يبقى تاني انا عايز بس الخص لك الحتة بتاعت التلاجة. يبقى انا عندي مادة اسمها فريون، دي اللي هي المبرد. دي في الاول بتكون ليكويد، بتخش في فالف ضيقة او فتحة ضيقة بتتحول الى جاز. الجاز ده بيمشي في التلاجة كلها. اي حاجة سخنة يقول لها هات الحرارة بتاعتك عنك هشيلها. طيب وبعد كده خلاص خد الحرارة من كل الحاجات اللي موجودة في التلاجة، بقى سخن. ما هو خلاص لم حرارة من هنا ولم هيت من هنا ولم هيت من هنا، بقى سخن جدا. طب هل هيفضل سخن؟ لا، لازم يطلع بره. هيطلع بره فين؟ هيطلع بره يمشي في الانابيب اللي بره التلاجة. الانابيب اللي بره التلاجة دي ايه اللي بيحصل فيها؟ بتبدأ ان هي تاخد الحرارة اللي الفريون جابها وتطردها بره التلاجة خالص، بتطلعها في الجو. فعشان كده لما تحط ايدك زي ما قلت لك على التلاجة هتحس ان التلاجة ساقعة شوية، سخنة شوية. طب ليه سخنة؟ لان حرارة الفريون اللي كانت مع الفريون اتطردت بره. تمام. طب خلاص انا خدت الحرارة اللي موجودة في الفريون، فالفريون هيسقع ايه؟ هيسقع تاني. لما يجي يسقع تاني هبدأ ان انا اكرر الدورة، وبيبدأ الفريون يخش تاني ويكرر العملية بتاعته. العملية دي حصل فيها الحاجتين، حصل فيها اندوثيرميك واكزوثيرميك. الاندوثيرميك حصل امتى؟ الشاطر يقول لي. لما الفريون دخل جوه التلاجة اكتسب ايه؟ اكتسب حرارة، اكتسب الهيت. يبقى العملية دي اسمها اندوثيرميك. طب لما طلع بره هيفقد الحرارة تاني، يبقى عملية اسمها اكزوثيرميك. يبقى الفريون حصل له مرة اندوثيرميك ومرة حصل له اكزوثيرميك. طب تعالى كده نشوف مع بعض الكلام اللي مكتوب هنا. طبعا بيقول لك ريفريجيشن سايكل او دورة التلاجة. التلاجة بيحصل فيها ايه؟ طبعا التلاجة بيحصل فيها ثيرمال بروسيس او عمليات حرارية جوه التلاجة. تعال نشوف كده العمليات دي بتقول لي ايه. اول حاجة بيقول لي الريفريجرنت. الريفريجرنت ده يا شباب اللي هو المبرد اللي عندي في التلاجة احفظه، اللي هو مادة الفريون. مادة الفريون اللي هي مادة المبرد اللي بتبرد الاكل. تمام؟ طيب الريفريجرنت باسز اندر هاي بريشر، بيعدي في ضغط ايه؟ عالي، اوعى تنساها. يبقى انا بضغط على الفريون. طب مين اللي بيضغط؟ ما هو دلوقتي عندي موتور التلاجة. موتور التلاجة وظيفته ايه؟ ان هو يضغط على الفريون جامد، شغال عشان يضغط على الفريون جامد ويدخله جوه الايه؟ التلاجة. طيب يبقى انا كده الفريون هضغط عليه بهاي بريشر، بضغط عالي، ثرو نارو فالف، فتحة ضيقة اهي، النارو فالف. فهيتحول الى ايه؟ الى جاز. لما بيتحول لجاز بيمشي فين؟ في التلاجة. وبعد ما بيمشي في التلاجة بيبدأ ياخد الايه؟ الحرارة، بياخد الهيت من اي حاجة موجودة. يقول لها عنك هات الهيت، خليك انت باردة وانا سخن، خليك انت باردة وانا سخن، ويعدي على كل حاجة موجودة في التلاجة يخليها هي باردة وياخد هو الايه؟ الحرارة بتاعتها. طب طالما هو عمل ابزورب هيت، يبقى العملية دي سمعني، العملية دي اسمها اندوثيرميك ولا اكزوثيرميك؟ عملية اندوثيرميك. برافو عليك. طيب فبص كده بيقول لي ايه؟ it absorbs heat from the food. اهو امتص الحرارة منين؟ من الاكل. الله عليك يا فريون، الله عليك يا قلبي. يبقى انت كده بتخليك انت سخن وتخلي الحاجات باردة. الفريون بيضحي. طب حلو قوي. وبعدين بيقول لي inside the refrigerator which is endothermic. هي عملية اندوثيرميك. حلو قوي. طب وبعدين بيقول لي بعد كده الفريون لما بيطلع يا شباب، خلاص هنا الفريون بقى جاز، امتص الحرارة خلاص بتاعت التلاجة كلها، طلع هيعدي على حاجة اسمها الكمبريسور.
والكمبريسور ده اللي هو موتور التلاجة. يبقى كده لازم خلاص يعدي على موتور التلاجة. الموتور ده اللي هو يعتبر ايه؟ المتحكم في العملية دي كلها. ما هو الموتور هو اللي بيحرك الفريون، ياخده من جوه ويدخله جوه. يبقى مين المتحكم في العملية دي كلها؟ موتور التلاجة. ما هو ايه لازمته؟ تمام. يبقى بعد ما يخلص شغلانته، بعد ما الفريون يخلص الشغلانه بتاعته، لازم يعدي على المدير. فهيعدي على ايه؟ على الكمبريسور. الكمبريسور ده اللي هو ايه؟ موتور التلاجة. فبيقول لك اهو ذا كومبريسور اللي هو الريفريجيتور موتور اللي هو موتور الايه؟ التلاجة. هيبدا ان هو يضغط الجاز اللي هو بتاع الفريون. ما خلاص الفريون خلص شغلته، هو لسه جاز وسخن، هيطلع بقى فيبدا يعدي على الكمبريسور او موتور التلاجة. الفريون هيعدي على موتور التلاجة، فيبدا موتور التلاجة كومبريسس، يعني يضغط على الفريون او على الجاز، هيزود عليه البريشر بتاعته وهيزود عليه التمبريتشر ايه؟ درجة الحرارة بتاعته. دي اللي هي العملية الاولى، القصة الاولى ان الفريون اكتسب الحرارة وطلع بره. لسه القصة التانية اللي هي بتاعت ايه؟ ان الفريون هيفقد بقى ايه؟ الحرارة. ما هو سخن، هيفقد بقى ايه؟ الحرارة، هيعمل ريليز للهيت بتاعته. بص بقى القصة التانية ماشية ازاي. بص كده، اولا هنا طبعا هنشيل الاول الجزئية اللي احنا كتبناها دي. بص يا ظهر عندي ايه؟ عندي بقى الاكسبانشن ديفايس، عندي الكمبريسور او موتور التلاجة، وعندي الانابيب او التيوب اللي بيمشي فيها. بص كده القصة اللي جاية دي. بص كده، طبعا ده راجل بيقول لي ان هو لقى لحمة، اللحمة دي عايز ان هو يقليها او يعملها او يحافظ عليها يعني، فخدها حطها فين؟ هياخدها يحطها في التلاجة. ما خلي بالك الاكل لو سخن، لو فضل سخن البكتيريا بتتلم عليه بسرعة، فعشان كده بنحطه في التلاجة عشان يبرد. لما بيكون بارد البكتيريا ما بتروحلوش. تمام. طيب فبص هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي when liquid evaporates it absorbs heat. لما الليكويد بيتبخر بيبدأ ان هو يمتص حرارة. ما انا لسه قايل. طب حلو، وبعدين لكن لما الليكويد بيحصل له كوندنس او بيتكثف يبقى كده ريليز هيت بايه؟ بيمتص او بيطلع حرارة. دي بيرة دي ولا ايه؟ طب احنا ممكن نقلب الفيديو ده، مش عارف مين اللي حطه اصلا. مش عارف شكله حط الفيديو ده بالغلط، مش مشكلة. هو وانا بشوف البي دي اف الباوربوينت قبل ما يشتغل، بس ما لاحظتش الفيديو ده او ما خدتش بالي من الفيديو ده. بس الفيديو ده يعني ملوش لازمه في الايه، في القصه اللي احنا بنقولها. طب احنا دلوقتي بقى هنتكلم عن دي التلاجة خلاص. الفريون طالع وعمل هيت ابزوربت وامتص الحراره، هيبدا ان هو يطلع في الانابيب دي تاني. الفريون خلاص هيطلع اهو من التلاجة يمشي في الانابيب دي. بص هنا كاتب لك ايه؟ هيت ريليز. خلينا بس نكمل هنا الصفحه للاخر. طيب حلو قوي. بص كده معايا، نجيب ايه؟ نستخدم جزره في الحته دي. بص يا جزره، اولا هنا كاتب لك ايه؟ كاتب لك هيت ريليز. لما خلاص هنا لما الفريون خلص شغلته جوه التلاجة وعدى على كل دول وخد حرارتهم، هيبدأ بعد كده يطلع الفريون في الانابيب اللي بره اللي موجودة في جنب التلاجة او في ظهر التلاجة. وبعدين هيبدأ من خلال الانابيب دي يبدأ يطلع الحرارة بتاعته اللي خدها من جوه. يعني هو خد الحرارة من جوه، هيبدأ يطلعها ايه؟ بره. فهيطلع هيبقى عندك بقى جنب التلاجة او ظهر التلاجة هتلاقيهم سخنين شوية. سخنين ليه؟ لان الفريون عمال يطلع في حرارة، ياخد من جوه ويطلع بره، ياخد من جوه ويطلع بره. فدلوقتي الاكل جوه عمال يتدلع وعمال يسقع، وحضرتك او حضرتك واقفه في المطبخ بتغسلي المواعين حاسه ان الدنيا موت حر نار. ليه؟ لان الفريون عمال ياخد من جوه ويطلع ايه؟ ويطلع بره. فانت جو بره متبهدله وسخنه ومتضايقه، وجوه الفريون عمال يدلع في الاكل وياخد منهم الحراره ويسقعهم وياخد الحراره ايه؟ بتاعتهم. فعرفنا ليه كده التلاجة بتكون من جوه. في ناس بتستغرب لما تلاقي التلاجة سخنه من بره وساقعه من جوه. طب ازاي التلاجة سخنة وهي ساقعة من جوه؟ لان القصة دي اللي بتحصل، الفريون بياخد الحرارة من جوه ويطلعها ايه؟ ويطلعها بره. فبيقول لك اهو، بيقول لك the gas passes through a coils. الكويلز دي اللي هي الملفات اللي موجودة في التلاجة اللي هي الانابيب دي.
at back to of the refrigerator، لما اللي هي بتبقى في ظهر الايه الثلاجه، وفي ثلاجات جديده بيكون الكويلز دي او الملفات بتاعه الحراره، الملفات او الانابيب دي بتكون في جنب الايه الثلاجه. بيقول لي بعد كده it turns into liquid again، لما بيفقد حراره يا شباب، ما خلاص هو كان غاز، الغاز ده فقد الحراره بتاعته، وقلنا لما طالما بفقد حراره يعني بسقع، ما انا كان عندي حراره مسخناني، لما فقدت الحراره هسقع، يبقى الجاز لما يفقد حرارته هيتحول تاني الى ايه؟ الى ليكويد. ما هو الفريون اصله ايه؟ اصله ليكويد. يبقى الجاز لما يعمل ريليز للهيت او يفقد الحراره هيتحول مره تانية الى ليكويد، هيتحول الى ليكويد اجين and releases heat to the surrounding، وبعد كده هيطلع الحراره بتاعته للايه؟ للحاجات اللي حواليه، فعمليه اسمها اكزوثيرميك. طالما هنا بيطرد الحراره يبقى دي عمليه اكزوثيرميك. طب هنا اكتسب حراره، عمليه اندوثيرميك. اوعى تنسى العمليتين والفرق ما بينهم. تمام تمام. فبص بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي خلي بالك ان اهميه العمليه دي ايه؟ اهميه العمليه دي ان الفود انسايد ذا ريفريجيتور از كولد. طب ما احنا عارفين، انا لسه قايل ان الاكل اللي جوه الريفريجيتور او اللي جوه الثلاجه هيسقع by continuous heat transfer from inside the refrigerator to the outside. يعني على طول العمليه دي بتحصل. عمليه ايه؟ ان الفريون ياخد الحراره من جوه ويطردها بره، ياخد الحراره من جوه ويطردها ايه؟ بره. يبقى دي القصه بتاعت الثلاجه والقصه اللي انا كنت عايز احكيها. اوعى تكون زهقت، اوعى تكون مليت، هنفخك لو شفتك. ركز معايا، اعمل كوبايه شاي وكمل معايا الفيديو. يلا صلى على النبي. بسم الله. الجزئيه اللي بعدها خلي بالك انت تحس يعني ان الدرس طويل، ولكن احنا بنفسره وبنلخصه في حاجات صغيره عشان ما تتعبش فيه وانت بتذاكره لوحدك. فانا يعني كاني بذاكر لك علشان بعد ما اخلص تقرا الدرس مره واحده، ما تقراهوش اكتر من مره. بص كده معايا، تعالى كده نشوف الجزئيه اللي بعدها. بص هنا هتلاقي بيقول لك ان انا بقى عندي بعض السولت او بعض الاملاح اللي لما بتنزل في الميه ساعات الميه تلاقيها سخنت وساعات الميه تلاقيها بردت. فتعالى كده النهارده بيديك اكزامبلز على بعض الاملاح او بعض السولتس اللي لو نزلت في الميه بيتسخن الميه او بتبرد الميه. تعالى كده صلي على النبي، بص معايا في التجربه اللي قدامنا دي. اول حاجه بيقول لك ايه؟ انت عندك هنا كوبايه ميه، التمبريتشر جواها دلوقتي التمبريتشر جواها 25 ديجري سيليزيوس. الميه درجه حرارتها 25. الميه كوبايه الميه دي حطيت جواها ثرمومتر. الثرمومتر ده اللي هو بيقيس التمبريتشر بتاعتي. فلما حطيت الثرمومتر في الميه وهي لوحدها لقيت التمبريتشر بتاعتها كام؟ 25 درجه. حطيتها في كوبايه انسيوليشن. يعني ايه الانسيوليشن دي؟ يعني عازله، كوبايه عازله. طب وبعدين بص معايا، بيقول لي ان انا هحط حاجتين في الميه دي. الميه دي هحط فيها يا اما صوديوم هيدروكسيد يا اما امونيوم نيتريت. بس لو حطيت صوديوم هيدروكسيد هحط قد ايه؟ 4 جرام. تعال نجيب جزره، شوف جزره هيقول لنا ايه هنا. بص بيقول لي ان انا هحط 4 جرام اوف صوديوم هيدروكسيد، اللي هو رمزه ايه الصوديوم هيدروكسيد؟ NaOH، ده صوديوم هيدروكسيد. تمام تمام. هحط 4 جرام من الصوديوم هيدروكسيد في 100 مللي من الميه. خلي بالك بقى هنا وركز في الرقم ده، 100 مللي من الايه؟ من الميه. حلو قوي. هنا نفس الكلام، بس قال لي هحط 8 جرام من حاجه اسمها امونيوم نيتريت. والامونيوم نيتريت ده اللي هو رمزه ايه؟ رمزه NH4NO3. ده اللي هو رمز الامونيوم نيتريت، امونيوم NH4 نيتريت NO3. حلو حلو، ركز ركز ركز. تمام. هحطه في ايه؟ نفس الكلام، هحطه في 100 ملي لتر اوف ووتر. 100 ملي لتر اوف ايه؟ اوف ووتر. طب انا دلوقتي حطيت ماده هنا وماده هنا، هنا صوديوم هيدروكسيد وهنا امونيوم نيتريت. تعالى كده نشوف بعد ما حطيتهم ايه اللي هيحصل. اللي حصل ايه؟ تعالى كده نشوف مع بعض.
معلش يا شباب اهي. تعال نشوف مع بعض حصل ايه. بص حصل ايه. اول حاجه بيقول لك لما حطيت الصوديوم هيدروكسيد اللي هو كان رمزه ايه؟ فكرني يا روحي. قول يا قلبي. NaOH كنت حاطط منه قد ايه؟ 4 جرام. فقد ايه؟ في 100 ملي لتر اوف ووتر. لما حطيت ده في الميه بيقول لي ان التمبريتشر بتاعتي حصل لها انكريز. يا قلبي انكريز يعني معنى كده ان هو طلع حرارة وخلى المية تسخن. طالما طلع حرارة يبقى العملية اسمها اكزو سيرميك. يا روحي اللي بيقول معايا ده بيسلطني. اللي سمعه بيقول، اختي بتقول، واللي سمعه بيقول في الموبايل طلع حرارة اكزو سيرميك، يبقى مركز، يبقى ده بيسلطني كأني بسمع عبد الحليم. يلا اللي بعده. بص كده بيقول لي ايه؟ الفاينل تمبريتشر هنا ديكريز. يا قلبي معنى كده ان الملح ايه؟ خد حرارة المية وخلاها تسقع. طالما الملح خد حرارة المية وخلاها تسقع يبقى العملية اللي حصلت اسمها ايه؟ اندوثيرميك. يا روحي اندوثيرميك يعني اكتسب حرارة. انا هنا بتكلم عن الملح نفسه. الملح خد حرارة المية، طالما ابزورب هيت بتاعت الوتر يبقى حصل له، يبقى عملية اندوثيرميك. اما هنا الملح طلع حرارة فخلى المية التمبريتشر بتاعتها انكريز يعني تزيد، يبقى الملح هنا حصل له اكزوثيرميك يعني طلع ايه؟ حرارة. يبقى الاندوثيرميك فقد حرارة التمبريتشر قلت، او اكتسب حرارة المية في التمبريتشر قلت. هنا اكزوثيرميك يعني طلع حرارة فخلى المية تسخن. الله اكبر. بص كده، انا كنت قلت درجة حرارة المية كام في الاول؟ قلت ان هي كانت 25 درجة صح؟ بص هنا بقت كام؟ بقت 35. يعني معنى كده ان الملح سخن المية، يعني معنى كده ان هو طلع حرارة، وطالما طلع حرارة يبقى عملية اسمها اكزوثيرميك. طب وهنا قال لي بقى هنا التمبريتشر بقت 19. لما بقت 19 معنى كده ان هنا الملح خد الحرارة بتاعت مين؟ المية. يعني ابزورب هيت. طالما ابزورب هيت يبقى العملية دي ايه؟ اندو ولا اكزو؟ اندوثيرميك. الله اكبر، الله اكبر عليك يا لوكا، والله اكبر على كل الطلبة اللي بتسمعنا دلوقتي وبتحل معانا. انا مبسوط منك لو انت بتقول وفاهم، انا مبسوط منك. طيب لو ما فهمتش عادي، ممكن ما افهمش من اول مرة عادي، دي بتحصل. يعني في حاجات كده ببقى عايز اراجعها تاني عشان اقدر افهمها. فنعمل ايه؟ انت عندك الفيديو شغال، ممكن ترجع شوية الفيديو تشوف شرح الجزئية بتاعت الاكزو والاندو وترجع معانا تاني وتكمل معانا الفيديو عادي. تمام؟ طب انت فاهم لحد دلوقتي وعارف ان اكزو وعارف الاندو، يبقى تقدر تكمل معانا للجزئية اللي بعدها. بص معايا كده، بص يا قلبي، بص اللي جاي ده. هنا طبعا دي عمليه ان انا بحط امونيوم نيتريت، والامونيوم نيتريت لما بيدوب في الميه بيخلي الميه ايه؟ تسقع، لان هو ابزورب هيت. احنا لسه قايلين هنا طبعا الامونيوم نيتريت في الحته دي. تعالى بس نعيد الجزئيه دي تاني ثواني. بص هنا كنت حاطط ايه؟ كنت حاطط هنا امونيوم نيتريت، هو ده اللي خلى الميه تسقع، وكنت حاطط هنا صوديوم هيدروكسيد اللي خلى الميه ايه؟ تسخن. العمليه هنا قلنا اسمها اكزوثيرميك، اما الامونيوم نيتريت اندوثيرميك. فبص هنا في الرسمه دي بقى، في الرسمه دي جايب لك عمليه الامونيوم نيتريت لما يحصل له في ديسولف في الميه، فقست التمبريتشر بتاعته، فالميه التمبريتشر بتاعتها قلت. ما هو بص التمبريتشر بقى كام؟ 10.4، ودرجه حراره الغرفه تقريبا بتكون من 25 ل 27. تمام؟ طب من 25 بقت كام؟ 10.4. معنى كده ان الامونيوم نيتريت امتص حراره الميه، الميه في عمليه اسمها اندوثيرميك وخلاها ايه؟ تقل. طب بص اللي بعده بقى كاتب لك مين هنا؟ مش عارف ده ايه، بس تقريبا هنا قصده على اللي هو الصوديوم هيدروكسيد، ان هو بيخلي التمبريتشر بتاعتي ايه؟ تزيد. يبقى العمليه هنا اكزو ثيرميك. بص القصه اللي بعدها.
القصه اللي بعدها هنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك هنا ان انت عندك هنقسم بقى، او قبل ما نقسم كاتب لك الديفينيشن بتاع الاكزوثيرميك والاندو ايه؟ والاندوثيرميك. في الاكزوثيرميك هنا انا قلت بعمل ريليز هيت ولا ابزورب هيت؟ ريليز ايه؟ ريليز هيت. فتعالى كده نجيب جزره ونعلم على الفرق ما بين الاثنين، ما بين الاكزو والاندو. بص كده معايا وصلي على النبي. الاكزوثيرميك يا شباب اهي، هنعلم على الكلمه دي مهمه، ريليز. اول ما الاقي كلمه ريليز يبقى على طول اكزوثيرميك على طول. طب لو لقيت كلمه ابزورب هيت، لقيت كلمه ابزوربشن، يبقى على طول ايه؟ اندو ايه؟ اندوثيرميك. يبقى لقيت كلمه ريليز اكزوثيرميك، لقيت كلمه ابزوربشن يبقى على طول اندوثيرميك. ده الفرق ما بين الديفينيشن ده اصلا والديفينيشن ده، الكلمه دي والكلمه ايه؟ والكلمه دي. طيب مديك هنا بقى اكزامبلز على حاجات تبقى اكزو وحاجات تبقى ايه؟ اندو. فبص مثلا في الاكزو، في الاكزو بيقول لك عندك الصوديوم هيدروكسيد، وده اللي احنا عملنا عليه التجربه من شويه، ده بيبقى اكزوثيرميك، بيطلع حراره. نفس الكلام الكالسيوم كلورايد، الكالسيوم ايه؟ كلورايد. طبعا الاكزامبلز دي حفظ ممكن يسالك عليها. عندك برضو الصوديوم كربونات، الصوديوم كربونات برضو يعتبر من الاكزوثيرميك او الحاجات اللي بتطلع هيت او حراره لما بتدوب في الميه. عندي حاجه اسمها انهيدروس كبر، وانهيدروس كوبالت، وانهيدروس ليثيوم كلورايد. خلي بالك بقى ان الثلاثه دول دلوقتي هكلمك عليهم بالتفصيل. سيبك دلوقتي من انهيدروس وهيدريتد، وهنكلمك على الثلاثه اللي تحت دول. هم الثلاثه هم بس الفرق هنا في كلمه انهيدرايز، وهنا الكلمه ايه؟ هيدريتد. في فرق ما بينهم، في فرق ما بينهم هفهمه لك حالا في السلايد اللي جاي. ولكن خليك الاول تحفظ ايه؟ تحفظ الثلاثه اللي في الاول دول. يبقى الثلاثه دول اكزو. الثلاثه دول بقى اللي هم مين؟ امونيوم نيتريت، او بوتاسيوم سلفيت، او صوديوم بيكربونات. الثلاثه دول احفظهم ان هم ايه؟ اندوثيرميك. يعني لو نزلوا جوه الميه هيعملوا ابزورب للهيت للميه، فالتمبريتشر بتاعت الميه ايه؟ تقل. تمام؟ احفظ الثلاثه دول واحفظ الثلاثه دول. طب بالنسبه يا مستر للثلاثه اللي تحت، تعالى هفهمهم لك دلوقتي في السلايد اللي بعدها. بص كده ركز معايا. طبعا نشيل بس الاول ايه؟ الجزئيه دي. يلا بص معايا بقى عشان نفهم الحته بتاعت الهيدريتد والانهيدرس. بص معايا، صلي على النبي. اول حاجه يا شباب خليك عارف ان كلمه هيدريتد معناها ايه؟ كلمه هيدريتد يا شباب معناها ان هي حاجه عليها ميه. كلمه هيدريتد معناها حاجه عليها ميه. طب انهيدرس حاجه ما فيهاش ميه. ده الفرق ما بينهم، والاتنين عكس بعض. هيدريتد حاجه فيها ميه، انهيدرس حاجه ما عندهاش ايه؟ ما عندهاش ميه. طب حلو. طب بص كده، لو عندي ملح حطيت عليه ميه يبقى بقى هيدريتد. طب لو سخنت الملح فالميه هتتبخر، يبقى كده الميه لما تمشي من الملح يبقى الملح هيتحول لايه؟ انهيدرس. طب الانهيدرس ده عايز احوله تاني لايه؟ لهيدريتد. هحط عليه ايه؟ ميه. يبقى كل ما احط ميه يبقى انا كده بحول الملح لهيدريتد. حلو. طب ايه الفرق برضو؟ مش فاهم؟ تعالى افهمك. صلي على النبي. هو انا لما بحط ميه على الملح، الميه دي بتعمل ايه؟ بتبرد. يعني ايه؟ يعني بتطلع ايه؟ بتطلع الحراره بتاعت مين؟ الملح. بتبرد الملح، يعني بتطلع الحراره اللي جوه الملح. طالما بتطلع الحراره اللي جوه الملح يبقى العمليه هنا اسمها اكزو ايه؟ اكزوثيرميك. طب دلوقتي لو جيت قلت لك الناحيه الثانيه بقى، انا سخنت الملح والميه، الميه هتطلع والملح هيسخن، يعني ابزورب ايه؟ يبقى كده اندو ايه؟ اندوثيرميك. الله عليك يا سلمى، الله عليك يا لوكا، الله عليك يا اللي معايا، الله عليك يا اللي بتجاوب معايا. انا بحبك، لكن انت قاعد صامت ساكت ما بتجاوبش، لو شفتك هجيبك من شعرك. ركز وجاوب. احنا هنا بقى، بص احنا هنا في متعة الساينس،
وطبعا انا عارف ان الدرس ممكن يكون مطول شويه، ولكن احنا بنتكلم عن حاجات حلوه، تلاجه وازاي التلاجه بتشتغل، وليه التلاجه لما تحط ايدك تلاقيها سخنه ما انت كنتش عارف. فالساينس بينور لك دماغك وبيعرفك الحاجات اللي انت مش عارفها، حاجات تخليك كده لما تكبر ويبقى عندك ابنك فيجي يسألك اي سؤال فتقدر تجاوبه. لكن انت لو ما اتعلمتش يبقى انت كده لو ابنك وسألك في اي سؤال هتبقى عبيط مش هتعرف تجاوبه. يبقى لازم التعليم طبعا غير ان هو بيفيدنا في حياتنا ونقدر نشتغل بيه شغلانه كويسه والناس تحترمنا طالما متعلمين، برضو التعليم بيخليك برضو تقدر ان انت تربي ولادك بعد كده ان شاء الله لما تكبر كده وان شاء الله وتخلف، يبقى عندك ولادك برضو يقدروا يكون عندهم وعي، ولما يجي يسألوك على حاجة تقدر تجاوبهم. فخلي بالك الساينس مادة مهمة جدا. تمام لازم تحبها، وعلى قد ما نقدر اهو بنتعب وبنحاول ان احنا نوصل لك المعلومه على قد ايه، على قد ما نقدر. تعالى بقى نشوف القصه اللي بعدها. بص القصه اللي بعدها بيقول لي ايه. زي ما قلت لك ان كلمه هايدريتد يعني ملح عليه ميه، انهايدرس يعني الملح فقد الايه، الميه. طب انا حطيت على حاجه ميه، لما احط على الملح ميه، الميه بتطلع الحراره بتاعت الملح بتبرده. ما هو معنى ان هو بيبرد، ما انا قلت لك بقى القصه دي خلاص احنا عرفناها. معنى ان هو بيبرد يبقى فقد الحراره اللي كانت عنده، يبقى العمليه بتاعت الفقد دي اسمها اكزوثيرميك. اما لما سخنته عشان اطلع الميه اللي جواه، لما سخن عمل ابزورب للهيت فبقت العمليه اندوثيرمي. يبقى العمليه اللي بحول فيها الهيدريتد لانهيدرس عمليه تسخين، يعني عمليه بيحصل فيها ايه، ان الملح بيكتسب، يبقى العمليه هنا اسمها اندوثيرميك. الله عليك. طب بص كده، لما بحول من انهيدرس لايه، لهيدريتد، معنى كده ان انا حطيت ميه يعني الملح فقد الحراره اللي عنده، يبقى العمليه هنا اسمها ايه، اكزوثيرميك. ده الفرق ما بين الاتنين، وازاي احول من ده وازاي احول من ده. لو فهمت القصه دي نقدر بقى نرجع للجدول اللي فات ونشوف الاملاح بقى اللي قلت لك سيبهم من شويه. بص بقى لو رجعنا للجدول اللي فات او الجدول اهو، بص يعني كاتب لك ايه، سوري، بص بيقول لك ايه الجدول اهو، بيقول لك انهيدروس كبر. الانهيدروس كبر ده اهو بيحصل له عمليه اكزوثيرميك. يعني ايه اكزوثيرميك؟ يعني عشان يتحول لهيدريتد بيفقد الايه، الحراره. لو نزل في الميه، لو نزل عليه ميه هيفقد الحراره، يبقى عمليه اكزوثيرميك. نفس الكلام انهيدروس اي حاجه انهيدروس يبقى بيحصل لها اكزوثيرميك لانها سخنه هتفقد حراره. طيب هنا بقى في الهيدريتد هو اصلا هيدريتد دلوقتي، انا عايز احوله لايه، انهيدرس. لما بحوله الانهيدرس يبقى انا بديله ايه، حراره. يبقى هنا اي حاجه هيدريتد بيحصل لها عمليه اوعى تتلخبط فيها والله، لا عيدها بس، لا ركز فيها تاني. اي حاجه انهيدرس هو اصلا سخن، يبقى كده هيفقد ايه، حراره. لما احط عليه ميه هيفقد حراره، يبقى عمليه اكزوثيرميك. طب هنا هايدريتد انا بشيل منه الايه، الميه. لما بشيل منه الميه يبقى كده هو هيكتسب حراره، لان هو كده هيسخن، ما هو الميه اتشالت، يبقى العمليه هنا اسمها اندوثيرميك. طبعا هنا بقى بيقول لك انهيدروس كبر سلفيت، انهيدروس كوبالت كلورايد، وانهيدروس ليثيوم كلورايد. هتقول لي يا مستر انا مش فاهم حاجه. اقول لك تعالى بص، هو مديك اكزامبل اصلا في السلايد اللي هوريه لك دلوقتي، مديك اكزامبل على حاجه كانت، بص اكزامبل حلو قوي هتركز فيه. بص كده مديني اكزامبل هنا على مين، ان انا كونفرجن هحول الانهيدروس كبر سلفيت يعني ما عندوش ميه، هحوله الى هيدريتد كبر سلفيت يعني احط عليه ايه، احط عليه ميه. تعالى كده نشوف التحويل هتعمل ازاي، هتحصل ازاي. اهو بص كده، لما كان هيدريتد في ميه، وهو هيدريتد يا شباب اللي هو الكبر سلفيت ده لما بيكون هيدريتد بيكون ايه، لونه بلو زي ما انت شايف. طيب بعد كده بيقول لك لما سخنه
لما اسخنه. فلما اسخنه هيفقد الايه؟ الميه. فلما يفقد الميه بيتحول لونه الى وايت. يبقى خلي بالك ان الكبر سلفيت ليه لونين. لو حطيت عليه ميه بقى مبلول هيكون هيدريتد فهيكون لونه ايه؟ بلو. فكاتب لك اهو هيدريتد كبر سلفيت، يعني كبر سلفيت وعليه ميه اهو. طب هنا الكبر سلفيت لوحده، ما هي الميه يا شباب اللي هي ال H2 ايه؟ H2O. لكن هنا في H2O؟ لا مفيش، يعني هنا فقد الميه فماله؟ انهيدرس. يبقى لونه ايه؟ وايت. يبقى ده الفرق ما بين وهو هيدريتد وهو ايه؟ وايت، اللي هو انهيدرس يعني. تمام. ده اللي هو الكبر سلفيت. عندي اكزامبل تاني كمان، تعالى كده نشوف مع بعض. بص القصه هنا، حطيت ميه اهو عليه، ده فيديو بيوضح القصه. حطيت ميه على الكبر سلفيت كان ابيض، لما حطيت ميه اتحول الى لون الايه؟ البلو، وتحول الى هايدريتد. القصه سهله، في مشكله؟ حلو. القصه اللي بعدها ابلكيشن تاني. بص هنا بيقول لك ايه؟ نفس التحويله، هحول هنا الانهيدرس كوبالت كلورايد، دي ماده تانية كوبالت ايه؟ كلورايد، هحولها الى هيدريتد كوبالت ايه؟ كلورايد. يبقى انا كده هحول حاجه فيها ميه سوري، حاجه ما فيهاش ميه هحولها فيها ايه؟ ميه. تعال برضه نشوف، هتلاقي في تغير في الالوان هنا. هنا التغير حلو قوي والالوان جميله جدا في التجربه دي. بص هنا في التجربه دي اللون هنا كان ايه؟ زي لون بينك كده، ده لون الايه؟ الهيدريتد كوبالت كلورايد. يبقى الكوبالت كلورايد هنا عليه ميه فبيتحول لونه الى بينك. لما سخنته الميه هتتبخر فهيتحول يكون ما عندوش ميه، يعني هيتحول الى انهيدرس. طب هنا العمليه دي لما كنت حاطط عليه ميه كان هيدريتد صح؟ اول لما حطيت الميه عمل ايه؟ فقد ايه؟ حراره، فعمليه اسمها اكزو سيرميك. طب هنا لما سخنته بيكتسب هيت، بيكتسب حراره اهو بسخنه. يبقى كده العمليه دي اسمها اندو ايه؟ اندو سيرميك. فلما سخنته هيتحول الى انهيدرس كوبالت كلورايد. انهيدرس كوبالت ايه؟ كلورايد. تمام. لونه ايه؟ لونه بلو. تمام. طيب القصه اللي بعدها، معلش دقيقه واحده ونكمل. القصه اللي بعدها مش هنطول، وممكن نعمل بارت 2 للدرس عشان لو الدرس طول مش عايزين الفيديو الاول يكتر عن ساعه. فان شاء الله على قد ما نقدر ايه هنحاول ما نطولش في الدرس. طيب هنا بيقول لك اهو، هو جايب هنا الكوبالت كلورايد بس هنا هيدريتد فيه ميه، هيسخنه عشان يبخر الايه؟ الميه. فبص بس بعد ما سخنه هيتحول لونه للون الايه؟ البلو، لان هو اتحول لانهيدرس. ودي التجربه بتاعتي. طبعا انا هنا الشرح بالتجارب قدام عينك، الشرح بالتجارب قدام عينك عشان ما تنساش. يبقى دي انا بحاول على قد ما اقدر ان انا الخص لك الدنيا. تمام زي ما احنا شايفين اهو، عشان بس ايه اتحول لونه للون الازرق بدل ما هو بينك بقى ازرق. تمام قوي. القصه اللي بعدها دي قصه بسيطه كده، احنا ممكن نعمل بارت 2 صغير للدرس او نكمل الدرس في بدايه الحصه اللي جايه. بس انا مش حابب ان انا اكتر الحصه الاولى عن ساعه عشان انت ما تزهقش، لسه طالعين من اجازه ولسه المنهج جديد، فعايزك برضو تبقى فري شويه. مش عايز نكتر حصه عن ساعه، ولكن ان شاء الله الفتره اللي جايه هننزل بقيه الدروس بتاعتنا زي ما وعدتكم على اليوتيوب الفتره اللي جايه. بس اوعى تنسى تتابعنا على قناه الواتساب، واوعى تنسى تعمل اشتراك للقناه. بص كده القصه دي بقى فيها ايه؟ دي اخر قصه هشرحها النهارده لحد ان شاء الله ما نكمل درس. ناقص له حته صغيره، يعني حوالي 3 او 4 سلايد كمان، ممكن ياخدوا مننا ربع او تلت ساعه كمان. بس انا حابب ان انا اخليهم في حصه منفصله، ممكن انزلك الفتره الجايه في حصه منفصله. بس لو انا لقيت في تفاعل بقى في الكومنتات كده والناس عماله تقول لي يلا يا مستر نزل، معنى كده ان انت وصلت للمرحله دي وللقصه دي ولاخر الفيديو. فعايزك بقى ايه في الكومنتات كده اللي وصل لاخر الفيديو يبعت يقول لي يا مستر كده انا ايه وصلت كده وركزت معاك وفهمت وشرحك حلو وكده، ويعني طمني ويبقى في تفاعل عشان ابدا ان انا ايه يبقى عندي طاقه ان انا انزل لكم الاجزاء اللي جايه. ماشي اللي بعده. بص كده بيقول لي دلوقتي
انا عندي حاجه اسمها concentrated acid. يعني ايه concentrated acid؟ معناها ان انا عندي حمض، الحمض ده مركز. عارف اقول لك زي مين؟ اقول لك اكزامبل سهل قوي. دلوقتي انا ماما ساعات بتجيب صابون مواعين، الصابون مواعين اللي هو بيكون لونه اصفر ولا اخضر ولا الكلام ده. ماما طبعا ما بتستخدمش الصابون، او اغلب الامهات، يعني ممكن مامتك تكون بتستخدم الصابون كده عادي، بس اغلب الامهات بتاخد الصابون تحط عليه ميه. الصابون وهو من غير ميه كان مركز. مركز يعني ايه؟ يعني تحس ان هو بيطلع رغاوي كتير. معنى كده ان هو ايه؟ مركز، concentrated. كلمه concentrated معناها مركز. فلما ماما بتحط عليه ميه بتخفف الصابون شويه، فالرغاوي بتاعته بتقل. يبقى الميه لما بتحط على حاجه ايه؟ بتخففها. طب حلو قوي. انا دلوقتي عندي حاجه اسمها concentrated acid، يعني حمض مركز. لو حطيت عليه ميه هيبقى ايه؟ مخفف. بس في بقى هنا سؤال بيسالهولي، هل ينفع احط الميه على الاسيد ولا احط الاسيد على الميه؟ في فرق. في فرق، ده فرق فظيع دلوقتي هقول لك عليه. لان الفرق لو عملت العكس يحصل مصيبه. يعني احنا عندنا طريقه صح، لو عملت عكسها هيحصل مصيبه. تعالى بقى اوريك ايه الدنيا هيحصل فيها ايه. بص كده، المفروض الطريقه الصح ان انا احط الاسيد على الووتر، مش العكس. ما ينفعش احط الميه على الاسيد. تقول لي ليه واشمعنى يعني؟ تعالى كده نشوف القصه ليه. بص كده بيقول لي ايه؟ بيقول لي when dilating concentrated acid، يعني لما اجي اخفف الاسيدز اللي هي concentrated او مركزه، هل ينفع احط الميه على الاسيد ولا احط الاسيد على الميه؟ واكسبلين واشرح ليه احط مين على مين. يعني لسه هنقول القصه دلوقتي. بص بيقول لي ايه؟ انسر، لما اجي استخدم العمليه دي او اجي اخفف الكونسنتريتد اسيد، بحط الاسيد added to the water not the opposite، مش العكس. طب ليه؟ هقول لك ليه. لان انا لو حطيت الميه على الاسيد، الميه لما بتتحط على الاسيد بتتبخر بسرعه، بيحصل لها حاجه اسمها sudden evaporization. يعني تبخير ايه؟ تبخير سريع. زي ما انت شايف في الصوره كده، التبخير السريع بتاع الميه ده ممكن يخلي الاسيد ينتشر على الاشخاص اللي واقفه، وممكن يؤدي الى انفجار في التيوب او في الكونتينر اللي بيحتوي على الاسيد. لان الاسيد لما بيتحط على الميه، او الميه لما بتتحط على الاسيد، بيطلع ثيرمال انرجي او طاقه حراريه كبيره. طاقه حراريه ايه؟ كبيره. الطاقه الحراريه دي ممكن تكسر الكونتينر اصلا اللي موجود في مين؟ الاسيد. يبقى تاني، لما بحط الميه على الاسيد، الميه هيحصل لها sudden evaporization، يعني هتتبخر بسرعه، فده يؤدي الى انتشار للاسيد. والاسيد طبعا ده لما بيكون كونسنتريتد يا شباب، خلي بالك اللي مش عارف، الاسيد او الحمض ده لما بيكون مركز بيحرق الجلد، بيحرق. زي حمض اسمه هيدروكلوريك اسيد اللي هو HCl، اكيد سمعت عنه قبل كده. حمض ال HCl ده لو لمس ايدك بيحرق الجلد بتاعك. فتخيل بقى ان في حد بيعمل التجربه دي، فيبدا ان الاسيد ينتشر عليه، ويبدا ان هو يحس بحروق موجوده في ايده. تمام. تعالى كده بص القصه بيقول لي ايه هنا. تعالى نجيب بقى جزره كده يساعدنا في القصه دي، اخر قصه بنقولها النهارده، ركز فيها. وبعد كده ان شاء الله هنزل لك حصه نحل فيها شويه كده من الكتاب. طبعا الكتب الخارجيه لسه ما نزلتش، وبالذات الكتاب اللغات، فهنحاول على قد ما نقدر ان اول ما الكتاب ينزل، الكتاب المعاصر، نبدا ان احنا نحل منه ان شاء الله. طيب تعالى كده. طبعا انا كمان بعمل لك اسئله، بس لسه طبعا المنهج طازه، فما لحقتش ان انا اعمل الاسئله بتاعتي. فان شاء الله باذن الله الفتره اللي جايه هنحل مع بعض. اوعى تنسى تتابعنا، اوعى تاني تنسى تتابعنا. تعالى كده بص معايا بيقول لي ايه. بيقول لي this because، لازم احط طبعا الاسيد على الميه. this because when water is added to the concentrated acid، يعني لما الميه تتحط على الكونسنتريتد اسيد ايه اللي هيحصل؟ الاسيد releases large amount of heat، هيطلع كميه كبيره من الايه؟ الحراره. هيخلي الميه يحصل لها بويل suddenly، يعني تتبخر فجاه. فده هيؤدي الى dangerous splashing، زي ما انت شايف كده تناطر. الاسيد هيبدا ان هو ينتشر حوالين الايه؟ حوالين الكونتينر، وده ممكن يعمل لي injuries او يعمل لي
بعض الاصابات. تمام. هو انت ذا اسيد ادد جرادولي، لما يتحط جرادولي، يعني ايه جرادولي؟ كلمه جرادولي معناها ان هو يتحط بالتدريج. لما بقى احط الاسيد على الميه انا، هل هيحصل نفس المصيبه؟ لا، مش هيحصل نفس المصيبه. طيب ايه اللي هيحصل؟ بيقول لي لما احط الميه الاسيد على الميه، الووتر ابزوربس هتبدا تمتص الريليزز هيت، هتمتص الحراره اللي هتطلع من الاسيد واحده واحده كده. وبعد ما تمتص الحراره اللي هتطلع من الاسيد ده، هيمنع ان الميه يحصل لها صادن بويلنج، او هيمنع ان هي تتبخر ايه فجاه كده. يبقى لازم الطريقه الصح ان انا احط الميه على احط الاسيد على الميه، مش العكس. ان شاء الله اشوفكم الحصه الجايه. انا عارف ان احنا النهارده تعبنا شويه، ولكن التعب ده ان شاء الله يفيدنا الفتره اللي جايه. وعايزك بقى تلتزم معايا، اي حصه تنزل تتابعها على طول وتحل وراها على طول. اشوفكم الحصه الجايه. السلام عليكم.